السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول الأخوة الطلبة والطالبات، مرحبا بكم من جديد. في هذا الفيديو إن شاء الله غادي نشوفوا لي برودوي نون امبوزابل ولا لي ديدكسيون. بالنسبة اللي هو أول مرة يعني كيتبع معنا يعني الشرح ديال لي ديدكسيون ولا لي ريانتيغاسيون، رجع لي فيديو الأولين اللي شرحنا فيهم لي ريانتيغاسيون يعني شرح مبسط وعطينا أمثلة، يعني إن شاء الله غادي يستافد منهم. إذا بالنسبة للديدكسيون فأول إليمون عندنا هو لي ديفيدوند. بالنسبة لي ديفيدوند يعني exonération de 100% car ils subissent une retenue à la source de 15% libératoire de tout impôt. بالنسبة لي ديفيدوند خاص لونتربريز ما تحسبهمش كوم برودوي في لا كونطابيليتي تاعها. علاش؟ لأنه يعني لأنه يعني كيتقطط عليها واحد 15% من المصدر. يعني لا سوسيتي اللي خدات منها لي ديفيدوند قطعات ليها واحد 15% ديال لامبو من المصدر، يعني من لو ريسورس، يعني غودوني على سورس. داكشي علاش يعني داكشي علاش ليطا كتقول لها يعني بلا ما تحسبي لنا دوك لي برودوي في لا كونطابيليتي، لحقاش يعني الضريبه خديناها ليك من لو ريسورس، يعني من المصدر تاع الربح. داكوغ. يعني الا لقيتو لي ديفيدوند في لا كونطابيليتي خص نديرو لهم يعني لا ديدكسيون، خاصنا يعني نعاودو نزيدوهم. داكوغ. لانه كما قلنا لو ريزولتا فيسكال يتيقال لو ريزولتا كونطابل بلس لي ريانتيغاسيون موا لي ديدكسيون. اذا خاصنا يعني نقصوهم، بمعنى خاصنا نقصو داك لي برودوي، يعني لانه نورمالمون لي برودوي راه كنزيدوهم، ولكن في هذه الحاله خاصنا نقصوهم. داكوغ. لانه بحال قلت لا سوسيتي يعني غشات راسها ولا ضمات راسها في هذه الحاله، دونك خص هذاك لي برودوي ما تحسبهمش. دونك وبالتالي راه لا ريزولتا غادي يتنقص، وبالتالي لامبو غادي يتنقص. داكوغ. كذلك عندنا لي بريم داسيغونس في ديجا فياسي اون كا دو رياليزاسيون دو سينيستر دو ديسي. مثلا لونتربريز كما شرحنا بالنسبه لي رانتيغاسيون اللي شفنا هنا، يعني هنا كما تشوفوا هنا لي بريم داسيغونس يعني كاين في لي رانتيغاسيون وكاين في لي ديدكسيون. بالنسبه للناس اللي ما شافوش معنا الشرح، يعني الفيديو اللي شرحنا فيه هاد لي هذا في لي رانتيغاسيون، يعني غادي نعاودوا الشرح مزيان باش تفهموا معنا. قلنا انه بالنسبه لي بريم داسيغونس في كيكونوا دوك لي بريم داسيغونس اللي كيخلصوهم لو ديريجون ولا الباترون تاع لا سوسيتي. داكور. كيخلصهم على اساس انه الا جاب الله مات، داكور، لونتربريز ولا لا سوسيتي كتستافد من واحد لاسيرونس، من واحد الربح، من واحد البروفي. داكور. اذا في هذه الحاله اش كتقول لك ليطا ولا اش كتقول لك لا لوا؟ خاص دوك لي شارج ديال لاسيرونس، داكور، داك اللي كتخلص خاص ما تحسبهمش في لي شارج. دوك لي بريم داسيرونس اللي كتخلص ما تحسبهمش في لي شارج. وكذلك الا جاب الله شديتي، الا جاب الله مثلا مات لقاش هنا ليطا ما كتهضرش مع لو باترون ولا مع لو ريجون تاع لا سوسيتي، كتهضر مع الناس اللي كيجيريو. يعني يعني في هذه الحاله هي كتعرف لا سوسيتي، ما كتعرفش شكون كيجيريها ولا شكون الباترون تاعها. داكو. دابا ملي كيموت الباترون كتبقى لا سوسيتي. دونك في هذه الحاله كتقول لك حتى داك الربح اللي خديتي في الاخر ما تحسبوش كاملو. يعني ماشي مثلا خديتي واحد البروت ديال 100,000 درهم، ما تحسبش ديك 100,000 درهم كلها كوم برودوي. داكو. غادي تاخد فقط ديك لا مارج، ديك الفرق ديال الربح الصافي. اشنا هو الربح الصافي؟ لو نيت هو داك لو بروفي، داك لو توتال ديال البروفي ديال الربح اللي ربحتيه من داك لاسيرونس، كنقص منه داك التوتال ديال لي بريم اللي ديجا خلصتي انت، اللي كان داك الباترون كيخلصهم كل شهر ولا كل عام اللي كان باقي حي. داكور. خاص غير داك الفرق هو اللي غيتحسبوا كوم برودوي. لانه مثلا في التمارين يقدر مثلا يعني كتلاقوا مع الحاله، بعض الحالات كيقول لكم انه واحد لا سوسيتي ربحات من لاسيغونس واحد المبلغ مالي، يعني البروت، البروت توتال ديال الارباح. دونك حنا اش غنديرو؟ يعني كيدير واحد الاشاره
ولا كيدير واحد الغومارك باللي هاد لونتربريز راه خلصات واحد المجموع مثلا ديال 50,000 درهم ديال لي بريم داسيرونس. داكور، داك التوتال ديال البرودوي اللي ربحاتو غادي ديال البروفي اللي ربحاتو غادي نقسم لهم ديك 50,000 اللي غيلمون ربحاتها، دونك كتبقى 50,000 اخرى اللي خاصها ما تدخلهمش في لي برودوي، دونك كنحطوها في لي ديدكسيون. داكور، باش تفهموا معايا المنطق كيفاش هو، انه خص لونتربريز اشنو غتحسب في لي بروجي، غتحسب داك الشيء اللي ربحات نقسم من مجموع داك الشيء اللي خسرات. الا جاب الله حسبات اكثر خاصو ديرو في ديدكسيون، نقصوا يكون عندنا الحق اذا نحسب لكم لي برودوي غير داك الشيء اللي ربحات، ديك لا مارج من بعد ما كتنقص المجموع ديال لي بريم اللي خلصات. داكور، وعندنا لي ديدكسيون، يعني ديدكسيون دو لا تي في ا سي لا شارج ديدكتيبل اون تي تي سي مي إلي كونطابيليزي اون اور تاكس. بعض المرات كيكونوا بعض لي شارج خاصهم يعني تكونطابيليزا اون تي تي سي وحنا كنديروهم اون اور تاكس. داكور، بحال مثلا لي فري دو ديبلاسمون، دوك لي فري دو ديبلاسمون نورمالمون خاص يعني لا فاكتور، يعني داك لا فاكتور كتيجا اون تي تي سي، كتيجا الموندون كلشي. داكور، حنا لا كندوزوها اون اور تاكس، اذا هذا خطا. دونك بحال لونتربريز يعني كتغش ولا كتاكل راسها كما كنقول حنا، يعني كتخسر راسها في داك المونطون ديال التيفيال اللي حيداتو، دونك خصها تكونطابيليزيها اون تي تي سي. داكور، هاد الحال داك المونطون كنحطو في لي ديدكسيون، اذا الا كانت اي فاكتوره ولا اي شارج كانت خاصها تيجا اون تي تي سي يعني والكونطابل تيجاها اون اور تاكس، دونك داك الفرق ديال التيفيا خاص يعاود يتحط في لي ديدكسيون. داكور، وعندنا كذلك لي برودوي كونستاتي دافونس، كما قلنا في نفس الشيء في لي ريانتيغراسيون اللي شرحنا اخر مره، انه لي شارج كونستاتي دافونس هما دوك لي شارج اللي يعني كيتعلقوا بالعام الجاي وحنا سيزيناهم في هذا العام، لانه كيكون واحد لانديبوندونس ديال لي زيكزيرسيس. داكور، يعني لي شارج ديال العام الجاي ما يدخلوش في لي شارج ديال هذا العام، باش يعني ما نقونفليوش لي شارج. داكور، وعطينا المثال ديال لاسيغونس، كنقولوا مثلا واحد لاسيغونس كيبدا من شهر 10 ما من شهر 10 2017 ما غادي يتسالى حتى شهر 9 2018. داكور، خصنا حنا فقط ناخذ ديك 3 شهور اللي كتعني هذا العام هي اللي غادي نحطوها في 2000 في لا كونطابيليتي ديال 2017، والباقي يعني لا كونتربارتي غادي نديروه شارج كونستاتي دافونس. وفي البدايه ديال العام الجاي كنعاودو نسولديو هذا الكونت ديال الشارج كونستاتي دافونس. داكور، وكنعاودو ندخلو ديك الكونت ديال بريم داسيغونس. لا ميم شوز بالنسبه لي برودوي كونستاتي دافونس. فلي برودوي كونستاتي دافونس هما دوك الارباح اللي كتربحهم من لا سوسيتي، ولكن كيكونوا مفرقين على جوج ديال العوام. مثلا لونتربريز مثلا يعني كرات واحد اللوكال تاعها، كرات لشي اونتربريز اخرى، وديك لونتربريز يعني بحال اللي قلتي يعني مثلا هي كرات ليها من الشهر، مثلا كرات ليها من نوفمبر، يعني من نوفمبر كتخلص ليها يعني بارون، يعني كتخلص ليها بالعام ماشي بالشهر. مثلا كتكري ليها من الشهر 11 حتى للشهر حتى لفان ديال الشهر 10 من العام الجاي، يعني 12 شهر. دونك ديك 12 شهر مفرق على جوج العوام. داكور، وديك لا سوسيتي كتخلص ليها الكرا ديال العام ماشي كل شهر. فهاد الحاله هادي ونفترض انه ديك لا سوسيتي كتخلص ليها اون افونس، يعني كتعطيها واحد التسبيق ديال الكرا، كتخلص ليها داك الكرا توتالمون مسبقا قبل ما يتسالى العام. داكور، دونك فهاد الارباح هادو خص تفرقهم، يعني دوك الارباح ديك شهرين من شهر 11 وشهر 12 خاص تدخلهم في هذا العام هذا ديال 2017، وديك 10 الشهور اللي باقيه خاص ديرهم في الكونت ديال لي برودوي كونستاتي دافونس. داكور، وفي الديبار ديال 2018 في واحد جونفي 2018 خاصها يعني تسولدي هذا الكونت ديال برودوي كونستاتي دافونس وتعاود تدخلهم في لي برودوي
يعني لي برودوي لي برودوي ديال لوكاسيون تاع في لا كونطابيليتي. داكوغ، اذا هذا هو المعنى ديال لي برودوي كونستاتي دافونس. اذا الاخوان والاخوات، يعني هذا كان كل ما يتعلق بلي ديديكسيون. يعني نتمنى انه تكون هاد الامور اللي شرحنا دابا تكون مفهومه مزيان. اذا كان شي اي استفسار ولا اي شي تساؤل، يعني مرحبا بكم. يعني يمكن لكم يعني تعلقوا سواء تعليق ديالكم سواء على يوتيوب سواء على لاباج ديال الفيسبوك. ونذكركم جي الاخوان الاخوات اللي باقي ما تابونا في لاشين يتابونا معنا، داكوغ، يبارطاجي، ولا فهم معنا شي حاجه ولا عجبو الشرح تاعنا يضغط على لايك، داكوغ. ان شاء الله في الحلقات المقبله ان شاء الله غادي نديروا يعني شروحات اخرى، ولا يقدر مثلا نديروا كاع واحد اكزرسيس يكونوا فيه اكزرسيس يعني يكون جلوبال ديال هذا، يعني الطريقه اللي كنحسبوا بها الريزولتا فيسكال والامثله على لي ريانتيكاسيون ديدكسيون، داكو. ان شاء الله باقي ان شاء الله نبارطاجي معكم لي فيديو الشروحات ديال هاد الموديل هذا باش تفهموا ان شاء الله مزيان. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. Also, please don't forget to subscribe for more content from Psych2Go.